مرحبا أعزائي المشاهدين من المحيط إلى الخليج في برنامجكم عرب شو. هذه الحلقة سوف نخصصها لمدينة الفضاء المصرية. لا تستغرب عزيزي المشاهد ولا تتفاجأ، فالدولة المصرية تحث الخطى نحو الوصول إلى العالمية، خصوصا في هذا القطاع الحيوي والحساس في العالم. وتاريخيا كان للدولة المصرية تجارب مهمة في مجال الفضاء، فلقد كانت في سنة 1960 أول دولة عربية وإفريقية وفي الشرق الأوسط عموما كان لديها برنامج للفضاء الخارجي. وكذلك كانت الدولة المصرية أول دولة إفريقية وأول دولة في الشرق الأوسط التي ترسل قمرا صناعيا، وذلك منذ سنة 1998. وإلى حدود تصوير هذه الحلقة أطلقت الدولة المصرية 7 أقمار صناعية، وبالتالي للدولة المصرية تجارب مهمة في مجال الفضاء الخارجي. ولكن تتسم هذه التجارب وهذه المحاولات في تشتتها وعدم تنظيمها في رؤية متكاملة لغزو الفضاء، وهذا ما سوف تحققه بإذن الله هذه المدينة، وذلك نظرا لأن الدولة المصرية تعي جيدا أهمية هذا القطاع. فمثلا في المجال العسكري إذا كنت تريد مراقبة العدو أو مراقبة الإرهابيين أو ما إلى ذلك سوف تحتاج إلى أقمار صناعية حتى ترصدهم. كذلك في المجالات المدنية مثل رسم وتخطيط المدن، فالأقمار الصناعية تعطيكم رؤية شاملة، وكذلك في رسم الخرائط وحتى التنقيب عن المعادن والمحروقات وما إلى ذلك. يمكن أن تزود هذه الأقمار الصناعية بكاميرات حرارية وكاميرات متعددة الاختصاصات يمكنها كشف العديد من الأسرار داخل التراب المصري وحتى خارجه. وشهد هذا القطاع صراعا محتدما ومريرا بين الاتحاد السوفيتي قديما والولايات المتحدة الأمريكية فيما يعرف بسباق غزو الفضاء في إطار الحرب الباردة. وبالتالي من يمتلك التكنولوجيا في هذا المجال سوف يمتلك السلطة في إقليمه ولم لا في العالم. وفي هذا السياق تندرج الرؤية المصرية لسنة 2030 والتي تعول مصر أن تكون ضمن الدول المصنعة للتكنولوجيا. ويعتبر هذا المشروع هو مدينة الفضاء أحد أبرز مشاريعها من أجل أن تكون لديها موطأ قدم مع الدول المتقدمة في هذا المجال. وتمسح هذه المدينة حوالي 125 فدان، وسوف تحتوي على 23 مبنى رئيسي. وكذلك ما يميز هذه المدينة هي اعتمادها على بنية تحتية متقدمة للغاية، سواء في مستوى التزويد بالإنترنت أو المعدات أو التجهيزات اللازمة لهذا الغرض، بالإضافة إلى اعتمادها على خطة استراتيجية من أجل إرسال أول رائد فضاء مصري إلى الفضاء الخارجي. كل هذا يطرح لدينا العديد من التساؤلات، من أبرزها ما هي أبرز خصائص هذه المدينة الفضائية، وما هي أبرز الأقمار الصناعية التي بصدد التصنيع الآن داخل هذه العاصمة الإدارية، وأين وصلت أشغال بناء هذه المدينة. وسوف أقدم لكم كالعادة صورا والخرائط الموثقة من جوجل إيرث لتطور أشغال هذه المدينة. بالإضافة إلى هذا ما هو الدور الذي سوف تلعبه الدولة المصرية بامتلاكها لهذه المدينة وحجم تأثيرها في المنطقة وعلى وجه الخصوص القارة الإفريقية. وكل هذا وأكثر سوف أجيب عنه بعد هذا الانترو. وكالعادة أعزائي المشاهدون تعرفون أنه إذا لم تكونوا ضمن أسرة عرب شو فأنا أرحب بكم للانضمام إلى أسرتنا، وذلك عبر الضغط على زر الاشتراك
في هذه القناة، وننطلق بخصائص هذه المدينة العالمية، وننطلق بوكالة الفضاء المصرية والتي تخضع لرئاسة الجمهورية بطريقة مباشرة نظرا لأنها مؤسسة حساسة جدا في الدولة. كذلك ستحتوي هذه المدينة على مكتبة متخصصة في مجال الفضاء، وسوف تزود بأهم المصادر في هذا المجال. وكذلك نجد أكاديمية الفضاء والتي سوف تكون مهمتها تدريب رواد الفضاء المصريين وحتى الأفارقة، نظرا لأن هذه المدينة سيكون لها بعد إفريقي مهم، خصوصا وأنها تحتوي على المبنى الإفريقي للفضاء أو مبنى الفضاء الإفريقي، والذي يعتبر مركزا إقليميا مهما جدا لهذه الصناعة، والذي فيه دول تعتبر ذات باع في إفريقيا في مجال الفضاء، من أبرزهم نيجيريا وكينيا والسودان وأوغندا وغانا. كذلك نجد مركزا لتصميم وتجميع الأقمار الصناعية، ومركزا آخر لتصميم والتصنيع في مستوى الأقمار الصناعية، وكذلك يوجد قبة سماوية فيها مراصد عملاقة، كذلك يوجد فنادق ومؤسسات إدارية من أجل تنظيم هذا القطاع الحساس. ونمر الآن للإجابة عن الحاقدين الذين يشككون في وجود هذه المدينة وفي انطلاق أشغال البناء فيها أصلا، وسوف نعتمد على جوجل إيرث من أجل تحديد بعض المؤسسات التي تم الانتهاء منها بالفعل، ومن أبرزهم مبنى وكالة الفضاء المصرية المؤقت، والذي كما تشاهدونه اكتمل في انتظار تدشين المبنى الرئيسي والأساسي لوكالة الفضاء المصرية، والذي بصدد البناء الآن، وبإذن الله سوف يتم تدشينه في سنة 2026، بالإضافة إلى الانتهاء من بناء مركز التصليح وتصنيع الأقمار الصناعية. وفي الحقيقة أغلب المؤسسات والمراكز الرئيسية في هذه المدينة سوف يتم تدشينها في سنة 2026، وبالتالي وجود بعض المؤسسات الآن ووجود الرقعة الجغرافية المخصصة لها يدل على نية الدولة المصرية في المضي قدما من أجل الدخول في هذا المجال وجعله على أرض الواقع كما شاهدتم الآن. وبالتالي هذا سوف ينعكس بالإيجاب على تطور هذه الصناعات داخل مصر، وبإذن الله سوف تنتهي أشغال بناء هذه المدينة في موافى سنة 2030، وهذه المدينة سيكون لها بالغ الأثر في تطور الصناعات الفضائية في الدولة المصرية. وبدأنا نشاهد أكل هذه الخطة وهذه الاستراتيجية، فننطلق لكم باستعراض بعض الأقمار الصناعية التي تبنى الآن داخل التراب المصري، ومن أبرزهم سات 2A، وهو قمر صناعي مصري بالاشتراك مع الدولة المصرية، وبطبيعة الحال تعتبر الصين من أحد أبرز الرواد في هذا المجال. كذلك كان لها تجارب مع الدولة الجزائرية في إطلاقها لقمرها الصناعي، والذي تم وضعه على الأوراق النقدية الجزائرية، وبالتالي هذا يعكس حجم التكنولوجيا الصينية، والتي لديها محطة فضاء كاملة ولديها مشروع مستقل ينافس وكالة الناسا الأمريكية. كذلك تعمل الدولة المصرية الآن على تصنيع وإنتاج قمر صناعي آخر وهو كيوبسات، والذي تشارك جامعة بنها المصرية في إعداده، وبإذن الله سوف يطلق السنة القادمة. وكذلك قمر الصناعي كيوبسات 3، والذي سوف يبنى بإمكانيات مصرية 100%، وسوف يختص في مجال البيئة. كذلك نجد قمر صناعي آخر وهو سات 1، والذي تقوم مصر بإنتاج 55% من مكوناته، وسوف يطلق كذلك في السنة القادمة. وما نلاحظه أن الدولة المصرية تقوم ببناء عديد الأقمار الصناعية لأهداف متنوعة وبدرجات تصنيع متفاوتة،
تعكس حجم التطور التكنولوجي والصناعي في الدولة المصرية. وليس هذا فحسب، بل كذلك تقوم الدولة المصرية الآن بمخطط فريد من نوعه فيما يعرف بالحلم المصري من أجل غزو الفضاء، وذلك عبر إعداد أول رائد فضاء مصري، والذي سوف ينطلق في مهمته في سنة 2026. ويتم الآن قبول المترشحين لهذا المجال، ومن سيتم قبولهم سوف يخضعون لتدريب مكثف والعديد من الاختبارات في هذا المجال حتى تكون رحلتهم ناجحة بإذن الله. أرجو أن أكون قد وفقت في نقل هذه الحلقة بطريقة سليمة لكم. لا تنسوا أعزائي المشاهدين الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس حتى يأتيكم كل ما هو جديد، والجديد يأتيكم كل يوم خميس على الساعة 3 بعد الزوال بتوقيت غرينتش. لا تنسوا هذا الموعد.